اللي عندك 3 4 ماتش، رجعت في forme، شفنا اسامة اللي نحبوه، شفنا اسامة اللي نعرفوه. والله ما نكذبش عليك، انا ما نحسبش 3 4 ماتش هذول، قاعد نخدم على روحي، قاعد واحد يتحسن، قاعد يعمل في rendement باهي. الحمد لله، هذول بالخدمة قاعدين نلقاو في l'automatisme، مانيش وحدي، هذول في l'équipe. ان شاء الله mérite معناتها في الماتشات الجايين ان شاء الله عازمين معناتها يد واحده، ان شاء الله نوصلوا l'objectif نتاعنا. الحمد لله يا ربي، ان شاء الله واحد ديما يحسن من روحه ويعطي ال plus، المهم يعطي ال plus. اسامه، قل لي شنو سر اليوم رينا جمعية واحدة alors que تلعبوا contre quatrième du championnat؟ شفنا كان Espérance ضغط من الاول، زوز بونتو، وبعد جريتوا الماتش كما تحبوا. والله هذيك هي، يظهر حاجة باهيه كان كي ندخلوا معناتها باش نسجلوا deux buts، bien sûr بعديك تولي تلعب à l'aise، فهمت؟ الحمد لله يا ربي، يظهر لي اربع ماتشات لعبناهم لهنا dernièrement، من الاول معناتها لازم ندخلوا باش نماركيو، باش نبداو deuxième mi-temps مرتاحين، فهمت؟ الحمد لله، هذاك اللي صار، و ان شاء الله من الماتشات الجايين ان شاء الله نقدموا خير ان شاء الله. اسامه، قل لي غدا مش تتفرج مرتاح على ماتش ال Club ولا ماكش تتفرج عليه ولا مش تتفرج؟ قل لي. تفرج.